والصلاة والسلام على رسول الله. عندنا هدية ميجان فيها صوت غريب شوية، لو مش خدموا المحرك ونشوفوه، ونحب من الأولاد اللي قاعدين يتعلموا مش يفرقوا بين الأصوات يعطوني رأيهم ويعطوني الصوت وين بالضبط تقريبا. باش نخدموا ونسمعوا الصوت. تسمعوا فيه الصوت، أما صوت غريب شوية، نسمعوه مع بعضنا. انزل على الامبرياج، نزلت على الامبرياج، أما صوت غريب شوية موجود. نحبكم تقولوا لي عليه منين بالضبط نسمعوا فيه.